السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في وصفه جديده من وصفات قناه ميرامين. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا صابلي بنكهه الكراميل، واللي غادي نحتاجو فيه ان شاء الله 250 غرام ديال زبده توريق او زبده مارغرين، 100 غرام من سكر ثقيل او سكر كلاصي ما يعادل كاس، 4 المعالق ديال الزيت النباتيه، معلقه كبيره ديال نيسلي كراميل، معلقه كبيره ديال كاكاو المر، ومعلقه صغيره ديال نكهه الكراميل. هذه راه كتباع عند مولين الحلوى ب5 دراهم. والدقيق باش غادي نجمعوا الخليط ديالنا. اذا اول حاجه غادي نخدموا الزبده مع السكر كلاصي. غادي نخدموا الزبده والسكر كلاصي مزيان. صافي غادي نضيف الزيت، غادي نضيف معلقه كبيره ديال نيسلي كراميل، معلقه ديال الكاكاو، ومعلقه صغيره ديال الروح ديال الكراميل. صافي نخلطهم مزيان. صافي ودابا غادي نبدا نزيد الدقيق حتى يتجمع ليا الخليط. صافي كنبقى نزيد في الدقيق حتى كنحصل على عجينه تكون لينه ما تكونش قاصحه بزاف، باش يجيني الصابلي ديالي رطب. صافي ها هي العجينه ديالي واجده. اذا كتبقى رطبه ما كنخليوهاش، ما كنزيدوهاش الدقيق بزاف، يعني كتبقى رطبه شويه. صافي دابا غادي نديرها في الفيلم اليمونطير وغادي ندخلها للثلاجه واحد نص ساعه حتى ترتاح ليا مزيان باش تسرح ليا دغيا، ونرجعوا من بعد. من بعد مرور نصف ساعه غادي ناخذوا العجين ديالنا، غادي نقسمها، غناخذ وحده ونجمع الاخرين هكذا. خديت بلاستيكه قسمتها على جوج وغندير فيها العجين ديالي. وغادي نحاول نسرحها. صافي كنسرح العجينه ديالي بحال هكا ويكون السمك ديالها رقيق، حيت انا غادي نلصق وحده مع وحده، يعني خصها تكون رقيقه. وغادي نستعمل هاد القطع هادي، حيت غنستعمل هاد المول هذا ديال البلاستيك. خديت قطعه قدها قد هاد الموتيف اللي في هاد البلاستيكه. صافي ونبدا صافي. هذا هو السمك ديالها، هو هذا. غادي ناخذ صينيه الفران. انا فرشت فيها ورق الطاي، وتقدروا دهنوها غير بالزيت. صافي من بعد ما عمرت الطاوه ديالي دابا غادي ندخلها للفران على درجه حراره 160. ما نخليوهاش بزاف، غير شويه، حيت غير يقبض فراسو شويه، حيت هو رقيق بزاف دغيا غادي يطيب.
ومن بعد غنكمل انا العجينه اللي باقا ليا ونرجعوا باش نشوفوا طريقه التزيين ديال هذا الصابلي ديال اليوم. اذا باش نزينوا الصابلي ديالنا غادي نحتاجوا لشكلاط كحل اللي ذوبته، ما درت فيه حتى شي حاجه، ما زدت ليه حتى شي حاجه. كما قلت لكم انا كنستعمل شكلاط كالا، ما كنزيدو حتى شي حاجه، لا زيت لا والو، غير كندوبو في حمام مائي وصافي. وغنحتاجوا لهذا المول هذا هاك موجودين في السوق، غتيديروا شي 5 دراهم. وباش ما نوسخش غاديش نستعمل المعلقه، غادي نستعمل هاد السرنقه ديال الضوا. صافي وكنملأ غير الجوانب. هاري واخا لذيذ ما تاكليش. واش غنديروا الحلوه الا كليتي؟ غنديروه في الحلوه. صافي من بعد ما تنكملوا كنضربوها بحال هكا باش تقاد، وغادي ندخلوها للثلاجه حتى تقبض في راسها مزيان. عاد غادي نحيدوها. صافي هذاك راه درتو في الثلاجه. وعندي هذا المول هذا الاخر ديال البابيون حتى هو عمرته بنفس الطريقه ديال الاخر. ومن بعد ما خرجته من الثلاجه ها نتوما كيتحيد بسهوله. صافي الاخر اللي كنت درت في الثلاجه ها هو الشكل ديالو بعد ما تيخرج. ها هو من بعد كناخذوا واحد الملمع غذائي. هذا راه كيتباع بلا بار عند الناس اللي كيبيعوا داكشي د الحلوى. شحال ما بغيتي 5 دراهم 10 دراهم اللي بغيتي كيعبرها لك. دونك كناخذوا هذا وكناخذوا بانسو رقيق وكنبدا كندهنوا به هاد الشكلاط ديالنا بحال هكذا. بحال هكذا كيعطي منظر زوين بهذا الملمع هذا. بحال هكذا. ونفس الشيء بالنسبه لهاد البابيون هادي حتى هي غادي نديروا ليها الملمع. على هذا الشكل هذا. اذا الشكلاط ديالنا من بعد ما درنا ليه الملمع ها هو الشكل ديالو. من بعد غادي ندوزو باش نحضروا الشكلاط ديال الشكل الثاني واللي غنحتاجو فيه الشكلاط اللي ذوبنا قبيله وخليناه حتى برد شويه، ما نديروهش وهو سخون. وغادي نحتاجو لهاد الورقه هادي، لهاد البلاستيكه اللي فيها هاد الرشمه هادي كدير 5 دراهم حتى هي. غادي ناخذوها على الجهه الحرشه وغنديروا فيها الشكلاط. وغنسلحوه بشي حاجه بحال هكا. نديروا واحد الطبقه غير رقيقه. صافي من بعد ما قبضت في راسو شويه غادي نبدا نقطعو. ها هو هنا نشف، ها هو كيف شفتوا. كنحاولوا ندفعوه غير بشويه باش ما يتسرش. ها هو الشكل ديالها. وهاد العمليه نديروها غير بشويه لانه دغيا كيتهرس. وتندفعوها من التحت بالصبع ديالنا، كندفعو من التحت بحال هكا وغير بشويه. ها هو الشكل ديالها.
صافي هذا هو الشكلاط ديالي من بعد ما قطعته. هادو راه جوج ديال الوراق، كملت هذيك الورقه ودرت ورقه اخرى. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا الكراميل باش غادي نزينوا هاد الحلوه ديالنا. دونك غناخذوا شي حاجه بحال هكا، غندير فيها 3 المعالق ديال نيسلي كراميل، ثلاثة ديال نيسلي كراميل، وغنديروا معلقه ديال الجلوكوز تكون عامره مزيان، وغنزيدوا معاها معلقه صغيره ديال السنيده، وغنديروا هاد الخليط هذا فوق النار حتى يغلى ونحيدوه. صافي ها هو الكراميل ديالنا من بعد ما حيدناه فوق البوطه حتى غلى. كنديروا ليه الجليكوز والسكر باش منين تبقى الحلوه يبقى داك الكريمه جامده ما تبقاش جاريه. دابا غادي ندوزو غادي نلصقو بهاد الكراميل نيت، غادي نلصقو جوج الحبات بحال هكذا. كناخذوا هنا خديت واحد 4 ديال الحبات ديال الشكلاط وحكيتهم في هاد الحكاكه الرقيقه هادي، وغنزيد معاهم شويه ديال الكوك تقريبا شي 2 معالق ديال الكوك. دونك هنا تقريبا شي 2 معالق ديال الكوك مع دوك 4 ديال الشكلاطات. غادي نقبطوا دابا هاد الحلوه ديالنا من بعد ما لصقناها. كناخذوا شويه ديال الجليكوز بحال هكا، نحاولوا ندهنوا به الجوانب غير شويه بحال هكا، وندوزوهم في هاد الكوك والشكلاط. بغيتو تخليوهم غير هكاك ممكن، صافي بحال هكا. بالنسبه للشكل الاول كناخذوا الحلوه كندهنوها بالكريم بنيسلي كراميل بحال هكا، كنحطوا عليها القطعه ديال الشكلاط على هذا الشكل. من بعد كناخذوا داك الكريمه كنهزوها شي حاجه بحال هكا، وكنعمروا هذاك الوسط ديالها بحال هكا. معرفتش واش كتبان لكم. وناخذوا القطعه الاخرى حتى هي نعمروها بنفس الطريقه بحال هكا. ها هي. من بعد كناخذوا البابيون، هذيك البابيون كنديروا فيها شويه ديال الجليكوز وكنلصقوها فوق من هذه وحده اخرى. دونك كنديروا ليها شويه ديال الجليكوز وكنلصقوها فوق منها، وهذا هو الشكل ديالها كيف كتجي. ها هي الاخرى. بالنسبه للشكل الثاني كناخذوا هذيك القطعه ديالنا اللي جمعنا كندهنوها بشويه ديال الكراميل بحال هكا، وكنحطوا عليها قطعه ديال الشكلاط كنحاولوا نبركوا عليها بحال هكا. وهذا هو الشكل ديالها، هو هذا. قادو وحده اخرى دونك تنشدو كندهنوها بشويه ديال الكريمه بحال هكا، وكنوضعوا عليها قطعه ديال الشكلاط.
وهادو هما الشكلين بجوج. غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل هاد الصابلي ديالي كامل. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي اللي حضرنا اليوم. نتمنى يعجبكم. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا لايك، اشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. وإلى فيديو قادم إن شاء الله. مع السلامة.